من هالشيء. انا شايفه كثير فيديوهات عليها، صح رح العبها اول مرة بس شايفه ناس عم يلعبوها. انا ما بعرف، بس اي وحده بتشيلها بتنحط فوق، والسر انك وقت تشيلها كمان ما تخرب، بتضل عندك. هذا بضل قصير وما بيوقع بحياته يعني. هي وانت كمان. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. انت اول. لازم تطلع وحده، لازم شوي شوي هيك هيك. okay هلا دورك. يلا يلا دورك. والله صعبة. ايه صعبة صعبة، بس بدك تصعب على رح اسحب. بلش من تحت. صعبة من تحت. هذا مو ثابت كأنه ما عم يطلع. okay هلا دور راما اظن. ما خلصت. جلسي لقلك مقلوع سنة صار. الله. يلا دورك. يلا بدي اخذ من تحت هيك، جاي على بالي انا. شوفي صعبة من تحت. شوفي هيك، شوفي لانه بتخسر اذا وقع، بتخسر انت. بدي اوقع معكم حبيبتي. 2-2. يلا دورك. 2 4 1. ما في يقع. المشكلة حيوقع على القهوة هلا بعد شوي. لا تقول. لك شو عم تعملي انت؟ ما طلعت طلعت. واقف على وحدة. طفر كلها تعمل له هيك. بس هدول تحت. لا ما بينشال. هدول يمكن صعب ينشالوا. يعني هلا كل ما عم يعلى البرج لسه كل ما عم يلعب. راما ماشي معنا. شو عم تسحب؟ ما شفت. ولي يا انا ما عندي. لا اسحبها بيجري الجليات.